بسم الله الرحمن الرحيم. ألف أ إي أو أ إي أو أ إي أو أخاف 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 إذنه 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 أولئك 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 أخاف إذنه أولئك. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.